Suratul Waqi'ah Makkiyatun wa hiya 96 ayatan wa 3 ruku'atin. Suratul Waqi'ah Makkiyatun wa hiya 96 ayatan wa 3 ruku'atin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaq'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha kuntum azwajan thalatha ashabul maimanati ma ashabul maimanah ashabul mash'amati ma المشأمة السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يدعون ولا ينصرون وفاكهة مما يخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء وجعلنا أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مجرفين وكانوا يصرون على الهنس العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين ولا أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكهون إنا أفرأيتم الذي تشربون
أنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتدعون أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين نزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا هو حق يقين سبح باسم ربك مرة ثانية سورة الواقعة مكية وهي 86 آية وفيها 3 ركوعات وتسعون آية سورة الواقعة مكية وهي 96 آية و3 ركوعات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا
على الهنس العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون وآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين مجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم وشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه نحن الخالقون نحن قدرنا الموت وما نحن بمسبوقين أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكرون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتم من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه جارا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم لكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من أميم وتسلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم مرة ثالثة. سورة الواقعة مكية وهي 96 آية و3 ركوعات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لأداك كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود
وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء وجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون وآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم مالئون من البطون ويشربون عليه من الحميم وشاربون البريم هذا نزلكم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين ألا أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزل من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه جاجا ولولا تشكرون فرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون لنا تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم إنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير مدينين ترجونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فهو ريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. سورة الواقعة مكية وهي 96 آية و3 ركوعات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون
بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناكن إنشاء وجعلناكن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين ثلة من الآخرين. أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون وآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين مجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون وشاربون عليه من الحميم وشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين لنخلق رأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلو تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكهون إنا لمخرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتم من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلنا ومتاعا للمقوين سبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون نحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لو حق اليقين سبح باسم ربك العظيم. سورة الواقعة مكية وهي 96 آية و3 ركوعات. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كامثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن فجعلناهن أبكارا ثلة من الأولين ثلة من الآخرين لما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا يد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا على العرش العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم يضالون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون من البطون وشاربون عليه من الحميم وشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نذقناكم لولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نقدر بينكم التومان بمسبوقين ألا نبدل أمثال وننشئكم فيما تعلمون ولقد علمتم لولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتم من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا ويقسم لو نذير إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون لولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير مدينين ترجونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح ريحان وجنات نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. Suratul Waqiah Makkiyatun wa hiya sittun wa thamanuna ayatan wa fiha thalathur ruku'atin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Suratul Waqiah Makkiyatun wa hiya sittun wa tis'una ayatan wa thalathur ruku'atin. Bismillahirrahmanirrahim. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة
السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء وجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون وآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين يسمعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون وشاربون عليه من الحميم وشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت ما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد أنتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم من المزن أم نحن المنزل لو نشاء جعلناه أجاجا ولولا تشكرون فرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين سبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين وأما إن كان من المقربين فهو ريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فالسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو اليقين سبح باسم ربك العظيم. سورة الواقعة مكية وهي 96 آية 96 آية و3 ركوعات. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة أصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين
الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء وجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مسرفين وكانوا يصرون على الهند العظيم وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون وآباؤنا الأولون وإن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون من البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun sering disampaikan ke sebahan nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun afara'aytum ma tumnun antum takhluqunahu am nahnul khaliqun nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu masbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshiakum fima la ta'lamun wa laqad alimtum nashatal ula falawla tadhakkarun fara'aytum ma tahruthun antum tazra'un أننا الزارعون لو نشاء لجعلناه طعاما فظلتم تفكهون إنا لمحرمون بل نحن محرومون فرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتم من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه جدا فلولا تشكرون فرأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين سبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بموقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير مدينين ترجونها إن كنتم صادقين فما إن كان من المقربين فروح وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فالسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sadaqallah sadaq. Mari kita baca doa khatmil Quran dan doa surat Waqiah. Mudah-mudahan Allah ijabah doa-doa kita. Yang sakit Allah angkat segala penyakitnya. Yang diuji dengan keluarga Allah berikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yang diuji dengan istri, suami berikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Hati istri, hati suami yang lembut, yang santun, yang taat kepada suami, taat kepada pasangan, taat kepada Rasul, taat kepada Allah. Anak-anak yang saleh dan salihah, yang terjerat pinjol, riba, judol dan tener, ya Allah berikan rizqan halalan thayyiban mubarakah.
yang sedang mencari maisha, kerja, berikan pekerjaan yang layak dan pantas serta berkah manfaat. Anak-anak yang thalabul ilmi, Allah berikan ilman nafi'an mubarakah. Yang punya hajat, yang punya kesulitan, Allah berikan yusran wa sahlan. Yang sakit, Allah angkat segala penyakitnya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا ختم القرآن ودعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن halal. Ya Allah, anugerahkan kepada kami setiap huruf yang kami baca sebagai kenikmatan. Wa bi kulli kalimatin minal qur'ani karamah. Setiap kalimah kata yang kami baca sebagai kemuliaan. Wa bi kulli ayatin minal qur'ani ulfah. Setiap ayat yang kami baca sebagai kelembutan. Wa bi kulli suratin minal qur'ani surura. Setiap surat yang kami baca sebagai kebahagiaan. Wa bi juz'in minal qur'ani jazaa. Juz yang kami baca dari Al-Qur'an sebagai pahala. Wa bi kulli rub'in minal qur'ani rahatan. Setiap seperempat dari Al-Qur'an yang sebagai kesenangan. Wa bi kulli nisfin minal qur'ani ni'matan. Setiap separuh setengah dari Al-Qur'an menjadi nikmat. Wa bi kulli sulutin minal qur'ani sabatan. Setiap sepertiga sebagai ketetapan. Wa bil qur'ani minal qur'an rif'atan. Setiap baca rafa dhamma dari huruf dari harakat Al-Qur'an sebagai pengangkat. Wa bi kulli fathim minal qur'an farhatan wa futuhan. Setiap harakat fathah yang kami baca sebagai kesenangan dan pembuka. Wa bi kulli sirrin minal qur'ani kiswatan. Setiap harakat kasrah yang kami sebagai kiswah penutup. Wa bi kulli waqfin minal qur'ani wiqayatan. Setiap waqaf berhenti sebagai penjaga. Allah marzuqna bil alifi amnan wa imanan. Ya Allah, setiap huruf alif yang kami baca ya Allah sebagai anugerah iman dan aman dan iman. Wa bil ba'i bahaan wa barakatan. Setiap huruf ba yang kami baca sebagai berkah dan kemuliaan. Wa bit ta'i taubatan wa taufiqan. Setiap huruf ta yang kami baca sebagai taubat dan taufik. Wa bit sa'i sarwatan wa sawaban. Setiap huruf sa yang kami baca sebagai pahala. Wa bil jimi jahan wa jalalan. Setiap huruf jim yang kami baca kemuliaan. Wa bil ha'i hilman wa hayaan. Setiap huruf ha yang kami baca sebagai kelembutan malu. Wa bil kha'i khusyu'an wa khasyatan. Setiap huruf kha yang kami baca sebagai khusyuk dan takut. Wa bid dali daulatan wa dalilan. Setiap huruf dal yang kami baca sebagai dalil dan kekuasaan. Wa bid dali zihnan wa dzukaan. Setiap huruf dal yang kami baca sebagai kecerdasan. Wa bir ra'i rahmatan wa rajaan. Setiap huruf ra yang kami baca sebagai kasih rahmat, kasih sayang dan harapan. Wa bizza'i zuhdan wa zukaan. Setiap huruf za yang kami baca sebagai sifat zuhud. Wa bisini sa'adatan wa salamatan. Setiap huruf sin yang kami baca sebagai kebahagiaan dan keselamatan. Wa bisyini syukran wa syarafatan. Setiap sin yang kami baca sebagai syukur dan kemuliaan. Wa bisadi sabran wa sadaqatan. Setiap huruf sad yang kami sebagai sabar dan sedekah. Wa bidda'i dhaw'an wa dhala'atan. Huruf yang kami baca sebagai ta'atan wa ta'aratan. Huruf ta yang kami baca sebagai ketaatan dan kebersihan. Wa bidha'i dhafaran wa dharafatan. Setiap dha yang kami baca sebagai pembersih.
Wabil aini afwan wa afiatin, sebelum ain yang kami baca sebagai sehat afiat wal afiat. Wabil ghaini ghinan wa ghanibatan, setiap huruf ghain yang kami baca sebagai kekayaan. Wabil fa'i fawzan wa falahan, setiap huruf fa yang kami baca sebagai kemenangan dan pembuka. Wabil qafi qurban wa qana'atan, setiap huruf qaf yang kami sebagai qurban dan qana'ah. Wabil kafi kamalan wa karamatan, setiap kami yang sebagai kemuliaan dan sebagai kesempurnaan kemuliaan. Wabil lam lutfan wa liqa'an, setiap huruf lam yang kami baca sebagai kelembutan dan pertemuan. Wabil mimi maghfiratan wa mata'an, setiap huruf mim yang kami sebagai berbagai perhiasan dan ampunan. Wabil nuri nuran wa najatan, setiap huruf nun yang kami baca sebagai cahaya dan kesuksesan. Wabil wawi wus'atan wa wilayatan, setiap huruf wawu yang kami baca sebagai kekuatan wilayah dan kekuasaan. Wabil himmatan wa hidayatan, setiap huruf ha yang kami baca sebagai semangat dan tunjuk. Wabil ya'i yusran wa yasiqinan, setiap huruf ya yang kami baca sebagai kemudahan dan yakin. Allahumma tahhir qulubana ya Allah, hati kami, qari uyunana ya Allah, kami ya Allah, ampuni tutupi aib kami. Wasfi mardana, sembuhkan penyakit zahir batin kami. Waqdi anna duyunana, lunaskan urusan utang-utang kami. Mudahkan dalam baris untuk membayar semua hutang-hutang kami. Wabayyid wujuhana, indahkan wajah kami. Warfa' darajatina, angkat derajat kami. Waslih hajatana, warham aba'ana, rahmati bapak kami. Waghfir li umnatina, ampuni bunda-bunda kami. Watajawaz an sayyiatina, maafkan kami. Wamhu dzunubana, hapuslah dosa kami. Wansur sultanana, tolonglah pemimpin kami. Waslih dinana wa dunyana, baguskan agama kami dan dunia kami. Waratib lisanana, lancarkan lisan kami. Wa qawwi ajsadana, sehatkan jasad-jasad kami. Wa farih ahbabana, senangkan orang-orang cinta kami. Wa kharib asadana, hancurkan orang yang dengki kami. Wa syattid syumula a'daina, hancurkan musuh kami. Wa hafad ahlana wa amwalan, jagalah ahli kami dan harta. Anzur auladina wa diyarana, pandanglah anak kami dan rumah kami. Wa sabit aqdamana al-Islam, tetapkan kepandangan al-dinil Islam. Wansurna al-qawmil kafirin, tolonglah kami terhadap orang-orang kafir. Allahumma hdina wa barik lana bil ayati wa dzikril hakim. Allahumma taqabbal minna qira'atana wa tajawaz anna ma kana fi tiwal min khata'in aw nisyanin aw tahrifi kalimat mawadhiha aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsanin aw ta'wilin ala khairi ma anzaltahu أو عيب أو شك أو ساوي أو سئلهاء أو تأجيل عند تلاوة القرآن كسل أو سرعة أو زيخ لسان أو وقف بخير وقوف إدخال بخير مدخل بخير بين مد أو تشديد أو همزة أو إعراء أو جسم أو إعراب بخير ما كتب أو قلة رحمة من الآية آية العذاب فاغفر لنا ذنوبنا وضمنا من الشهيدين. اللهم نوّر قلوبنا بتلاوة القرآن. Ya Allah, berilah cahaya hati kami dengan membaca Al-Quran. Wazin akhlaq bijahil Quran, indahkan akhlak kami dengan keagungan Al-Quran. Wasin a'malan bi dzikril Quran, amal perbuatan dengan zikrul Quran. Wabayyid wujuhana bi barakat, indahkan wajah kami dengan berkahnya. Wa nawwir abdana bi nuril Quran, berilah cahaya fisik badan kami dengan cahaya Al-Quran. Wa najjina minan nar bi karamatil Quran, selamatkan kami dari neraka dengan kemuliaan. Wa adkhilnal jannata bi syafaatil Quran, masukkan kami dalam surga dengan syafaatul Quran. Allahumma jalil Qur'an lana fid dunya qarina. Ya Allah, jadikan Al-Quran di dunia teman setia. Wa fil qiyam di syafi'ah, jadikan Al-Quran di kiamat sebagai penolong. Wa ala sirati nura, Al-Quran dalam siratal mustaqim sebagai cahaya. Fil jannati rafiqa, di surga sebagai teman. Wa minar sitra wa hijaba, bagi neraka sebagai petutup dan hijab. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawata ana
النار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allahumma hdina bihidayatil Qur'an, berilah kami petunjuk dengan petunjuk Al-Qur'an. Allahumma hdina bihidayatil Qur'an wa najina minan nar bihurmatil Qur'an, selamatkan kami dari siksa dahsyatnya neraka dengan kehormatan Al-Qur'an. Wa yassir alaina umurana umratul akhir bil Qur'anil Karim. ويسر علينا أمورنا أمور الدنيا بالقرآن ويسر علينا أمورنا بالقرآن. Ya Allah, mudahkan urusan dunia akhirat dengan Quran yang agung, urusan jamaah kami, urusan donor kami, urusan jamiah hajat bil Qur'anil azim. Hasilkan maksud kami, kabulkan hajat kami dengan Quran yang agung. Wasfi jami'a asqami hurmatil Quran, sembuhkan segala penyakit kami, jamaah kami, saudara kami dengan hormatul Quran. Amamalana bi barakati kalamakal qadim, sempurnakan angan-angan cita-cita kami dengan berkahnya kalamu yang angkang awal. Wahawin alaina sakaratil mauti bijahil Qur'anil Karim, mudahkan kami dalam sakarat dengan kemuliaan Al-Qur'an Rahman ya Rahim. Allahumma rujulatan bil qabh bil khusad minal iman. Allahumma ya basital yadaini bil ataya ya man la tujil masalah wa la tangujil khan badat nas'al suratul waqiah tambakat ya wa bi anta mudana birizqin wasi' ahlan tayyibin la yaqdi amna wa antu barikalana fih. Allahumma bihaqqi wa ma'im maskub 31 subhanal khair subah la waladal ishatana kadda wa najjina min syabdil faqri wa dhullad dain wa qaril hadhihi. Allahumma ij'al aydina 'alya bil infaq ولا تجعل سفلى بالاستبطاء وارزقنا من حيث لا تحسب رزقا يغنينا عمن سواك. اللهم يا باسط بالعطايا يا من لا تجيز مسألة ولا تنقذ خزائن البهات، نسألك بأسرار سورة الواقع وبركاتها وبحق قولك وطلهم منظور وذل أنت مدنا ورزقا واسع حلالا طيبا لا ينقض أمدا وأن تبارك فيه. اللهم حقي وماء مسكوب صب علينا الخير صبا ولا تعيشتنا كذا ونجنا من شمج البقر والدين وقادرنا. اللهم اجعل عينا بالعلم بالنفاق ولا تجعلها سفلى بالاستبطاء وارزقنا من لا تحسب عمن سواك. اللهم يا باسط اليدين بالعطايا يا من لا تعجز المسألة ولا تنقض خزائن البهات، نسألك بأسرار سورة الواقع وبركاتها بحق قولك وطلح منضود وذل ممدود أن تمدنا برزق واسع حلال طيب لا يقضي أبدا أن تبارك لنا فيه. اللهم بحق سبحان خير الصبح ولا تدع عيشتنا كدا ونجنا من شمج الفقر وذل الدين وقهر الحاجات. اللهم اجعل أيدينا عليا بالإنفاق ولا تجعلها سفلى بالاستباء وارزقنا من لا تحتسب رزقا يغني عمن سواك يا الله. Ya Allah, ya Allah, silakan berjamaah untuk berdoa masing-masing dengan berkahnya 7 kali bacaan suratul Waqiah dan doa khatmul Quran. Ya Allah, amin amin ya mujibas sa'ilin. Amin. La tamla doa Nabi dunubina wa tamla rahmatika bima asya Allah, dan kau tolak doa-doa kami karena dosa-dosa kami. Wa la tamla rahmatika bima asyina, jangan kau tolak rahmatmu turun dalam maksiat kami. Da'wahum ya subhanallah alamin sallallahu alaihi dari Masjid Al-Barakah. Jam 16.92. Alhamdulillah. Sangkal baik. Allah nas'aluka min fadlik.
Ya, Ma. Area. Itu ininya disiram dulu. Biar nggak mati itu. Selangnya di sana. Itu disiram. Ya.